تعرف كل شيء؟ بدنا نشوف ليش بعض الناس بيعتبروا هيدا أو هيدا سيئين يعني. شايف كل شيء؟ سامع كل شيء؟ موجود وين يا ترى؟ توب 10 رح يخبرك كل شيء، وموضوع الحلقة الجاية أغرب لحظات يلي صارت مباشرة على الهواء. توب 10 الأحد بعد الأخبار على الجديد.